السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. انا اسفة طبعا ان انا اتأخرت عليكم، بس كان غصب عني، كنت اخده نزلة برد كده شديدة شوية. وانا هعمل النهاردة الفيديو ده مخصوص علشان الموضوع ده، علشان انا بجد الموضوع ده نفعني جدا. الوصفة دي يا حبايب قلبي نفعتني جدا جدا، فوق ما تتصوروا. يعني انا كان صوتي رايح خالص. هقول لكم طبعا على الوصفة دي علشان انا حابة ان هي تنفعكم، خصوصا ان الشتاء خلاص جاي ببشايره كده علينا، فاللهم بارك يعني. طبعا لو انت اول مرة تشوف القناة ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس على كل، علشان يوصلك كل جديد من تكات وحركات سمسمة. وما تنساش تقول لحبايبك واصحابك على التكات والحركات، وما تنسوش تعملوا اللايك. هنعمل ايه مع بعض النهارده؟ زي ما قلت لكم وصفة جميلة جدا، سحر كده حبايبي للكحة والبرد وطبعا النزلات الكتيرة وتعب الصدر اللي بيحصل طول الشتاء. معايا بقى وصفة سهلة جدا جدا، بس سحر بجد. معايا معلقة من القرفة. معايا الأعشاب دي لو رحنا عند أي عطار بنقول له أعشاب للكحة، حلوة جدا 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 فوق ما تتخيلوا حبايب قلبي. معايا ليمون. معايا لو متوافر معلقة من عسل النحل يبقى حلو جدا، ما مش موجود نعمل بسكر عادي، مفيش مشاكل. طبعا التحلية دي حسب ما احنا حابين يعني. طيب الأعشاب دي بقى بتتكون من ايه؟ الأعشاب دي يا حبايب قلبي زي ما احنا شايفين كده بتتكون من ورق غار اهو مطحون طبعا، وبتتكون من جنزبيل بودرة. طبعا كل الحاجات دي اهو بتيجي من عند العطار. بتتكون من كمون حصى، بتتكون زي ما قلت لكم مجموعة من الأعشاب حلوة جدا، بردقوش، جنزبيل، انا بزود عليها قرفة. هو بيبقى موجود فيها القرفة، بس انا بحب ازود عليها القرفة، بتديها طعم حلو جدا. وطبعا الجنزبيل حلو جدا، وبيبقى فيها حبايب قلبي زعتر. الزعتر حلو جدا للكحة. بيبقى فيها حاجات كده شبه حبة البركة بس سودة، يعني مش عارفة هي دي اسمها ايه بصراحة. اهي حاجات حبيبات سودة كده، بس والله العظيم بيبقى فيها اللي هي الأعشاب بتاعة الأطفال، اللي هي بتضيع المغص، الكراوية موجود فيها كمان كراوية. بصوا هي مجموعة أعشاب روعة جدا. وطبعا اكيد فيها زي ما قلت لكم كده برضو اليانسون. يعني هي مجموعة اعشاب تحفة جدا. احنا ممكن نجيب الحاجات دي من عند العطار جاهزة كده، نقول له اعشاب للكحة ونزلات البرد حلوة جدا. وطبعا برضو محطوط فيها ورق جوافة وحاجات حلوة قوي قوي. يعني الوصفة دي سحر، ما تقولوش بقى دوا كحة ولا الحاجات اللي ما عادتش بتجيب بصراحة معانا فايدة خالص. لا دي حلوة جدا. وطبعا الجنزبيل زي ما احنا عارفين بيدفي الصدر كده، وبينضفه لو في اي بلغم او في اي احتقان في الزور، مع تكرار الكوباية السحرية دي 3 مرات في اليوم. تحفة جدا جدا جدا. يلا بقى نشوف. طبعا طريقتها سهلة جدا، وهنعملها مع بعض بكل تكاتها وحركاتها. بس ما تنسوش يا حبايب قلبي لو جربتوها تدعولي دعوة حلوة كده من قلبكم. وطبعا انا اسفة على صوتي ده، بس ده انا يعني الحمد لله فضل ونعم من عند ربنا ان انا صوتي وصل لكده. وطبعا بسبب طبعا اول حاجة ربنا معانا في كل وقت يا رب. اشفي كل مريض واشفينا. وطبعا الوصفة السحرية دي فانا حبيت بصراحة ان انا اقول لكم عليها علشان كلنا نستفيد منها، خصوصا في فترة الشتاء دي بتبقى الموضوع صعب جدا. وربنا يعافينا يا رب ويشفي كل مريض. يلا بقى نقول بسم الله. في الحلة بتاعتي عادي خالص هبتدي احط الاعشاب بتاعتي، واحط معلقة القرفة اهو.
وزي ما قلت لكم لو في متوافر عسل نحل حلو جدا، مش متوافر يبقى نحليها بالسكر عادي. هحط عليها بقى كوبايه ميه كوبايتين ميه زي ما انا عاوزه، بس يعني ما نخليهاش صيطه قوي، يعني ما تبقاش خفيفه قوي علشان تقدر تجيب معانا نتيجه بسرعه. كل ما تبقى يعني برضو مش تقيله قوي ومش خفيفه، تبقى مظبوطه، كل ما هتجيب معانا نتيجة حلوة جدا، احلى واقوى من الدواء 100 مرة. ويلا انا هحط عليها المية وادخلها بقى ايه واحطها على النار تغلي شوية. حبايب قلبي انا خلاص خلصت الاعشاب بتاعتي، يعني 5 دقايق على النار، وكانت طبعا غلت زي ما بنعمل الشاي، زي ما بنعمل اليانسون، زي ما بنعمل اي اعشاب خالص، الكراوية اي حاجة. بس بجد الوصفة دي او الاعشاب دي والله العظيم يا حبايبي، يعني خدوها كده ثقة، احلى من المضادات الحيوية مليون في المية. يعني المضادات الحيوية طبعا احنا عارفين ان الحاجات الطبية دي برضو زي ما بتنفع زي ما بتضر، وطبعا المضادات الحيوية بتبقى كتير غلط علينا، بتضعف المناعة. فاحنا بناخد حاجات بديلة بتدي نفس النتيجة واقوى واسرع واحسن في النتيجة، وفي نفس الوقت حاجة بتفيدنا. طبعا احنا عارفين ان الاعشاب بتبقى فيها نسبة مهدئ طبيعية. زيوت الطيارة اللي في الأعشاب بتبقى مفيدة جدا للصحة. وطبعا الوصفة دي للأطفال وللكبار كل الأعمار بتاخد طبعا الأعشاب، مفيش فيها كبير وصغير. طبعا الاعشاب دي برضو محطوط فيها البابونج، حاجة كده بصوا طعمها حلو جدا. حابين ان احنا بقى نزود شوية القرفة كمان شوية للناس اللي بتحب القرفة. يعني انا من النوع اللي من عشاق القرفة لان حلوة جدا وبتعمل تنشيط للدورة الدموية. فالاعشاب الموجودة في الكوباية السحرية دي تحفة جدا وجايبة من الاخر. بصوا انا والله كان صوتي مش طالع خالص، بس الاعشاب دي بجد سحر. وانا فعلا بدعي للراجل اللي قال عليها او للشخص اللي قال عليها، لانها بصراحة تستحق ان كلنا لازم تكون موجودة عندنا في البيت طول فترة الشتاء وطول نزلات البرد، لان احنا عارفين ان طول الشتاء بيبقى فيه برد، خصوصا للاطفال اللي بينزلوا المدارس. يعني انا كنت انا وولادي بقالنا اسبوع كنا تعبانين جدا كلنا، وكلنا كنا في حالة الحمد لله. بس الحمد لله بفضل طبعا ربنا قبل اي حاجة، وبفضل دعواتكم ليا ان شاء الله ربنا يعني الحمد لله عدها معانا على خير. والحمد لله بقينا كويسين احسن من الاول كتير الحمد لله، والفضل يرجع للكوبايه السحريه دي. وحاجه مش مكلفه، يعني ب5 جنيه او ب10 جنيه زي ما انت عاوزه، بتروحي بيديك حبه حلوين قوي في الكيس، تحفه جدا، بيقعدوا معاكي بقى ايه فتره حلوه حلوه يعني لحد ما تخلصيهم. اتمنى ان الوصفه تكون عجبتكم، واتمنى ان انا اكون فدتكم بالوصفه دي. وان شاء الله مع فيديو جديد وتكات وحركات سمسمه. بس ما تنسوش تعملوا اللايك يا حبايب قلبي، لان انا محتاجه الفيديو ده بالذات يجمع اكبر عدد من اللايكات، علشان طبعا اكتر عدد مننا يستفاد بالموضوع ده، لان مفيش حد ما بيجيلوش نزله برد. فبالله عليكم ما تنسوا يعني اللايكات كتير على الفيديو ده بالذات علشان نفيد بعض، وطبعا يقعد لنا في ميزان حسناتنا الخير اللي هنعمله لبعض، خصوصا في الوصفات الطبية اللي طبعا وصلنا عليها الرسول عليه الصلاة والسلام. وطبعا اللي مشتركش يا جماعة بالله عليكم اللي مشتركش يعمل اشتراك للقناة ويفعل الجرس على كل عشان يوصل له كل جديد من تكات وحركات سمسمة. وان شاء الله مع فيديو جديد وتكات وحركات سمسمة.